اليوم تاني يوم من العيد، رايحين نكمل زياراتنا ونزور البقيانين من العيلة. مبارك. يلا يلا تفضلوا. وين رايحين هلا تاليا؟ ايوه ثالث للعيد، طالعين نلعب بالمراجيح. يلا مشي، يلا امشوا. ليش ما لعبت؟ ليه خايفة؟ يلا مشي. شو اشتريت لك؟ توم هذا بتطقيه في الداشة، تعي نطقه يلا. رايحين على أب توفيق فأكبر. هلا هلا بدنا نروح عنده. هلا رايحين نتغدى بالمطعم بالربوة. جبال حلوة. لا لسه. هاي مي. ايه لا مي. مي. ايه مي. نهر. هذا نهر بردة. نهر بردة. نهر بردة. شو لسه ناطرين دورنا. ما جابوا لك شيء؟ ما جابوا لك ورقة؟ جابوا ورقة. كنا نعمل الحمد لله طلع لك شيء. شو هذا؟